ما اخاف من المدير، انا اخاف من ابي الفضل العباس سلام الله عليه. انا اداوم بالسقايه، عملي ان اترس الترامز مي، حتى بالبيت خوش اني يعني بالي يمه. وانت وشوف هذا الترمز ده ينقص من الماء، شو تسوي؟ ما اخليه، الله شاهد ما اخليه، الترمز ما اخليه، لا يقل من الثلج ولا يقل من المي. هاي حتى اللي يحاسبك المدير؟ لا، ما اخاف من المدير، انا اخاف من ابي الفضل العباس سلام الله عليه. ماكو واحد يخاف هنا من واحد، احنا عندنا ابي الفضل العباس عليه السلام هو ابونا وهو الكل بالكل. انا شلت مريض سابقا وشافوني ونذرت ان اخلص لهذا الشيء. يعني منو نذرت؟ والله والدتي هذا الشيء، مرضت ونذرت نذر وقلت ابي الفضل العباس لا شافيت من هذا الشيء ان اصير خادم مخلص ابي الفضل العباس. يعني انت هذا نذر جيت لهذا؟ نذر، اي نذر. وكل احنا بهذا الشيء، انا قلت لك احنا كل احنا خدام هذا الشيء، والدي خادم.